أمير، أمير سعود بمرر تحت السلة وتسديدة، هيدي كانت تمريرة أو تسديدة ما معقولة. أمير ما صدق شو صار معه، هو عم يمرر للاعب مايك هاريس، الطابة دخلت السلة. غريبة عجيبة محاولة أمير سعود. هو